الخطبة الأولى. الحمد لله الذي قال في القرآن أطيعوا الله ورسوله وأصلي وأسلم على النبي الأمي الذي قال عنه ربه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول إلى آخر الآية. إخواني، إني أريد أن أخطب أمامكم حول موضوع سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في عبارات مختصرة. إخواني في الله، إن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم ابتعثه الله إلى العالم لهدف أن ينجي الناس، والنبي صلى الله عليه وسلم هو أفضل الرسل والأنبياء. تولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في مكة، وارتحل والده عبد الله في ذمة الرحمن، والنبي صلى الله عليه وسلم كان في بطن أمه آمنة. وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم السادسة من عمره انتقلت أمه إلى رحمة الله، فقام عبد المطلب جده بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. ولما بلغ 8 أعوام من سنه انتقل جده عبد المطلب أيضا إلى رحمة الله، فكفله عم النبي أبو طالب. إن الرسول صلى الله عليه وسلم اشتغل بالرعي والتجارة حينما كان شابا قويا، وعندما بلغ 25 سنة من عمره تزوج بالسيدة خديجة رضي الله عنها. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد ربه في غار حراء، فأنزل الله الوحي على قلب حبيبه في حراء وسنه 40 سنة كاملة، وكان ذلك في ليلة القدر كما يقول الله إنا أنزلناه في ليلة القدر. بعد هذا الوحي من الله بدأ النبي صلى الله عليه وسلم أن يدعو قريشا إلى دين الحق، واستمر في دعوته أكثر من 10 أعوام. ولكن حينما كثر أذى الفجار والكفار واشتد تعذيبهم هجر النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة إلى المدينة. هذه الهجرة صارت سببا وحيدا لانتشار الإسلام في العرب. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله.